ديك البلوطه هذيك يا عبد ليك زلايا، والله غير قنبلة يا جدك. اصبر شو نغمز لها يا حبيبي. والله غير ريبوندت لك يا عوبه. وما شكتش ليا يا حبيبي. blonde كيما هذيك تريبوندي لك بكيباده، normalement ما كاينش انسان واحد اخر مورايا. اصبر شو نعاود لها وحده. عاودت ريبوندت لك يا عمر، قلت لك ليك والله غير صح يا حبيبي. اصبر شو ندوموندي لها des bureaux، اصبر يا حبيبي. وقال تقول لي روح عوبو. ايه روح يا عمر، واش راك تستدى؟ ياك على بالك ما تعرفش العوم يا حبيب. ندير تبهديله هدايا، ندخل للباء نروح كي الحجرة لداخل يا حبيب. اسمع، لا جل شوية هم تضيع طفله كيما هذيك يا عمر، وبينما هيش عايشه هذا عندها الكوارط. روح روح اصدب، اتكل على ربي، بالك بسبتها اللي راح تتعلم العوم. والله غير وقيله صح يا حبيب. اول نروح نروح، هذا الشيء كوري حبيب على بالك. بسم الله. روح روح كمل.